غني شروقي وعتابة معنا بالظروف وميجنا. بلبنان الحلم، حديث عن أحلام فنية ووطنية مع فنانة حملة التراث اللبناني بصوتها. إيلي أحلى زهرة يا فراشي نقيلي. المغنية ومدربة الصوت حنين أبو شقرة ضيفة لبنان الحلم الخميس 3:15 بعد الظهر مع ريتا الخوند عصوت كل لبنان. لما طريق العين كانوا يقولوا لا. صوت كل لبنان. لبنان الحلم مع ريتا الخوند. أهلا بكم وأهلا بضيفة حلقتنا اليوم من لبنان الحلم، الفنانة المغنية ومدربة الصوت حنين أبو شقرة. ضيفتي اليوم اختارت من أول الطريق بالفن إنها تغني التراث والأغنية اللبنانية وتقدم الفولكلور اللبناني بأجمل صورة وتنشره وتتعامل معه كهوية لازم نحافظ عليها وننقلها من جيل إلى جيل. إنما تجربة حنين أبو شقرة ما اقتصرت على الأغاني التراثية، بل شملت معظم الأنماط الغنائية يلي أدتها بحرفية عالية، بالإضافة إلى كونها مدربة صوت متخصصة بالفنون الصوتية والأنشودة الشرقية. هالصوت يلي حمل صورة لبنان وقدم لبنان بأحلى صورة بأي وطن بيحلم وأي لبنان بيريد. تابعوا معنا حلقة اليوم من لبنان الحلم مع أطيب التحيات مني ومن المخرج روي جبور. يا زهرة في خيالي أجمل يوم يوم ما شكالي. ليالي الأنس في دينا يا حبيبي تعالى الحقني شوف اللي جرالي. قلبي ومفتاحه ضل بالكيدين. انت حتعرف انت اني بحبك انت. على بالي يا نسيني على بالي هواك يا حبيبي. انا والعذاب وهواك عايشين لبعضينا. الحلوة دي قامت تعجن في البدرية. مع طريق العين كانوا يقولوا لا. هالروزانة هالروزانة طفل صغير بيها بنا. وريا ابو الهوارة بالغربي طالت لزيارة. دلعونا وين دلعونا سألنا شو سألنا ما جاوبونا. آمنت أن لا شيء إلا الحب لا شيء إلا الحب. أحلى زهرة يا فراشي نفسي. غني شروقي وعتابة معنا بالظلف وميجنا. زي العاشق سمرة أمورة بأول عمرة. لبنان الحلم. الصوت اللبناني الجميل جدا ومدربة الصوت حنين أبو شقرة، ألف أهلا وسهلا فيكي بلبنان الحلم. شكرا لكم، أهلا فيكم وشكرا على الاستضافة. ركزتي بأول مرحلة من انطلاقتك الغنائية على إحياء التراث والأغاني اللبنانية، وهلأ سمعنا كمان قسم بهالمدلي الحلو يلي حضر لنا إياه روي خصوصي لهالحلقة. بس ما حصرتي صوتك أنت بلون واحد، هل كان هيدا قرار شخصي البداية من الأغنية اللبنانية والفولكلور والتراث، أو أنت كان عندك هيدا الميل؟ أنا من صغرتي بحب كل شيء موسيقى غجرية، وبحب الموسيقى الإسبانية. وبعدين تعرفت على الموسيقى الكوبية لما بلشت مع الفرقة الكوبية،
بلشنا أول شيء ما عملنا ولا أغنية لبنانية، عملنا أغاني عبد الوهاب وفريد الأطرش وأسمهان وعبد الحليم وسيد درويش إلى آخره. أخذ كتير رواج هذا الألبوم الأول، هيدا المزيج الفريد بين العربي والكوبي. بعدين تاني أبروش دغري يعني عملت لما على طريق العين. لما على طريق العين أغنية لصباح، وهي اللي لقت نجاح استثنائي أكتر من يلي سبقها. لقيت أوكي لازم جرب زكي نصيف بمهرجانات بيت الدين، قدمت نقيلي أحلى زهرة نعم. ويا لا. وبنفس الوقت اشتغلنا أغاني خاصة، يعني في غنية ألحان إلفتريادس أخذت من الأستاذ نور الملاح، من زياد سحاب. والأغاني التراثية اللي شفتيهم هي من مسرحية قدمناها بمهرجانات بعلبك اسمها رحلة الأربع أغاني. 4 أغاني تراثية نعم. نعملوا مع موسيقى كوبية. ودايما أنا بقول نحن بنكون عم نفرجي مدى طواعية الموسيقتنا الشرقية الغنية. نعم. وإمكانية أنه تتأقلم مع غير أنماط موسيقية. يعني البداية ما كانت من التراث ولا لا. من الفولكلور، البداية كانت مختلفة تماما، وكل هاللي سمعوك شجعوك انه تغني تراث اكثر وفولكلور اكثر. التراث كان البداية. التراث بالطفولة، حفظ المواويل. أنا اللي شاربة من ميت عين العريش وحطيتها بالألبوم. التراث هو أنا الموسيقى اللي تربيت عليها. يعني عين العريش يعني ضيعتك. يعني عين بضيعتي. نعم نعم. وعملت وقتها قلت غفيت عيوني عشبابي كل حبيب، وعين العريش قلبي عمل ناطورها. بقى أول شيء قلته بالألبوم. التراث هو البداية. بعدين بلشنا بالأغاني القديمة اللي أنا بحبها واللي درستها بالمعهد ومتعمقة فيها وهيك. لاحقا عملنا عودة للتراث بالألبوم تبع The Festivals ألبوم. وأنا عطول كنت بكل حفلة في مواويل لبنانية داخلة دايما بالارتجالات. هيدي ماست يعني بكل حال ما في مجال. وبحب شير انه الموال هو شغلة صعبة تتغنى. أكيد. يعني في ناس بيقولوا الموال ما بيجيدوا الموال، اما ما بيقولوه بحذافيره، اما ما بيعملوا العرب اللازمة اللي فيه. بقى الموال او هو ببالغوا بالعرب يلي بتصير مش لازمة. ما هيك لا هيك عندك معرفة. برافو. مزبوط. كل شيء يعني لازم يعمل الواحد على القد. أكيد. على كل حال وقت يكون الإنسان جاي من تخصص أكيد بيعطي عمله بغير طريقة وبيعطي عمل برو 100%. هلأ بدي أسألك سؤال تقليدي. أنت كحنين، بدنا نسأل حنين المستمعة مش الفنانة، وين بتلاقي أنت أنه حنين نجحت أكتر؟ وين أبدعتي أكتر؟ بتحسي حالك بينتي ولمعتي؟ والله أنا حسيت إنه لما عملت الأغاني اللبنانية مع الموسيقى اللاتن، هلأ أنا كيف بدي أقول لك، أنا علقانة بالموسيقى اللاتن. يعني شغلة صرت مقضية فيها وقت كتير طويل. بطلت عم بقدر أطلع منها. صرت حتى إذا أنا بدي لحن بيطلع في نفحة لاتن. إذا بدي ألقط غنية واشتغل عليها، حتى لما عملت تريبيوت لسميرة توفيق فات ببعض المحلات توزيع لاتيني، ما بقدر. هلأ عندي تريبيوت لأم كلثوم ب26 شباط في تاتش لاتن بأغاني أم كلثوم كمان، ويلي هي فيهم مقاطع كتير مودرنيزي يلي بيلبق لهم هيدا الشيء. بقى وين نجحت؟ أنا برأيي إنه هي في أغاني معينين نجحوا أكتر من أغاني، بغض النظر إذا كانوا لبناني أو لا. طيب هلا عم تخبرينا اشياء كمان انا ما بعرفها عنك. يعني انت المعروف عنك انه مغنية، غنيتي مثل ما قلنا تراث وفولكلور واشياء تانية عديدة، مدربة صوت. شو هي قصة التوزيع وقصة التلحين؟ خبرينا. أنا من الأول كان عندي رأي يعني بكل أغنية. الأغاني القديمة ما بقدر أدقرها، ما بقدر غير فيها أكيد. بس كنت وقت يكون في أغنية خاصة كنت أوقات غير سطر، أوقات باللحن غير مطرح. وكانوا يعني اللي يشتغلوا معي كتير متفهمين لهالموضوع، يمكن بسبب الباك جراوند تبعي. هلأ
تقريبا من 10 سنين وجاية صار عندي ألحان لإلي. يعني صرت ملحنة كذا أغنية، منهم قصيدة آمنت ألا شاء إلا الحب. أوقات أكتب كلام عربي على أغاني أجنبية أنا بحبها وبحب أشتغل عليها. بقى هيدي الشغلة طلعت لحالها، ما بعرف كيف، ما كتير بفوت بالتوزيع، بس بلحن وبكتب. وفي عندي شو اسمه حول العالم عم بشتغل عليه، وناطرة امتى رح يكون الوقت الصح لحتى هالشو يعني يرى النور. في تقريبا 14 أغنية كلهم أنا كاتبتهم. حلو كتير، حلو كتير. كمان الكتابة يعني شغلة إنه اسم الله عليك جامعة جميع المواهب. شكرا. أنا ما عندي صناعة، أنا ما بكتب غير ما يلح علي القلم ويطلعوا لحالهم. إحساس يعني، صحيح، بيور إحساس. أنت مدربة صوت مثل ما قلنا، كل يوم عم نتفاجأ مش صوت، يمكن أكتر من صوت على السوشيال ميديا بحلقوا بيطيروا. هلا شو الباك جراوند تبعهم ما ضروري يكون شيء مهم، واوقات كمان بنسمع نشاز. طيب قد ايه تدريب الصوت مع اختصاصي بيحسن الصوت والاداء؟ إذا الصوت منه منيح النتيجة ما بتكون مميزة. يعني ممكن تشوفي تحسن بسيط، إذا في باز ممكن تشوفي تحسن كتير، مع الأخذ بعين الاعتبار إنه في مواهب فطرية مش مشغول فيها أبدا، صوتها رائع ومش بحاجة لتمرين. هيدي حالات استثنائية، بس التمرين ببين مكنونات بالصوت ما كان صاحبها بيعرفها حتى. يعني بتطلع اشياء من الصوت حتى اللي بغني ما بيعرف انه هالقد بيقدر يعمل. وفي اصوات كتير حلوه واصوات معروفه يعني وصلت، بس كمان باللايف بنحس انه ناقصهم يقدروا هن يتحكموا. صحيح، هيدي مشكله، لانه بس يكون بتقدر تطلع العجايب بالاستوديو. صراحه يعني تنكون صريحين، بالاستوديو بتقدر تطلع العجايب، بس باللايف ما فيك تقدري تطلعي ويطلعوا لك العجايب. هلا عم بيقولوا انه في مايك كمان بيعمل اوتو تيون على الديركت، يعني لايف. يعني اكيد ولا مره استعملته. شو راي؟ في مايكس بيعمل اوتو تيون، اي دونت نو. بس انه اكيد بده يصير في ديلي بالصوت. يعني ما في، عم بيقول انه ما في. حنين، بالاساس انت مين دربك؟ بلشتي هيك دغري رحتي على الكونسرفاتوار او كمان؟ لا، انا وصغيره بيي علمني المواويل والموشحات بالبيت. بيي صوته حلو بس ما تدرب، وكان ايام حرب وايام صعبه. هلا بيطلع عبالي علمه المقامات قد ما بيحب الموسيقى وبحب الاشياء القديمه. قديش مبسوط فيكي هلا بما انه كان هو يعلمك تغني، وهلا انت عندك هالصوت وهالاغاني، وكل مره بغني في عنده ملاحظات كتير بناءه، سميع يعني. اكيد. وامي بنفس الوقت عندها اذن، وخيي الفنان بديع ابو شقره، وخيي الثاني يلي هو مهندس صوت وبيشتغل كمان بنفس الدومين. يعني كلنا بمجال الفن، عائله فنيه، بنوجه لهم تحيه فردا فردا. قبل ما انقل على المحور الثاني، بس بدي اسالك شغله، شو المواصفات يلي مفروض يكونوا عند الكوتش يلي بده يدرب صوت لحتى يوثق فيه الشخص يلي بده يجي لعنده ويتدرب معه؟ اليوم مين ما كان بيسمي لك حاله كوتش وبيدعي شهادات يعني كمان. ليكي نحن بالمعهد من اول سنه بنبلش ندرس تركيز صوت، وبندرس كيف نتنفس، بده يكون، بتعرفي مش ضروري يكون الواحد هو صوته حلو، مفروض يكون بيقدر يعلم الشخص. هلا انا مساقبه انه كوتش، وانا من الاصوات العريضه يعني كمان مطواعه. ايه نعم. هلا الاصوات يعني بيقولوا لها كونترالتو بالموسيقى. يعني اذا انا بدي اغني ديو مع شاب ممكن يطلع اسهل بالنسبه للطبقات. هاي المواصفات انه يكون بيعرف اساليب التنفس وتقنيات اللفظ، دارس تجويد ومخارج الحروف، واكيد بده يكون بيعرف موسيقى. وهلا انا بقدر درب مش بس اللي بغنوا، بقدر درب حدا اذا بده يكون صوته اذاعي، اذا عنده ماراثون مثلا بعد ساعتين ممكن دي يتعب صوته. كله في له تقنيات كيف لحتى يحكي بطريقه تكون ما بتأذي الاحبال الصوتيه. اكيد. نعم. قبل ما ننتقل كمان بدي اعرف حنين، اليوم اين انت؟ شو عم تعملي؟ شو جديدك؟ وشو بتحبي تخبرينا عن اعمالك؟ بدك تذكريني، رجعي بهذا السؤال، خطر على بالي شغله انه انا ببداياتي يعني
مش كتير، بس كان عندك مهرجانات المدينة بتونس بالمسرح البلدي، وراحوا كل التيكتس بطل في محل، انجبروا انه قالوا لي بدنا نجدد سهرتين، بس ما في لانه بوكت كل الفستيفال، سو انجبروا انه يعملوا ماتينيه بكل ليله من الليالي تبعولي يعني، وسواري يعني سهرتين بنفس النهار، بيناتهم في نص ساعه استراحه. Imagine اذا الواحد ما بيعرف يستعمل صوته شو بيصير اذا غنى 2 كونسرتس بنفس الليله. وقتها كان نجاح باهر وقتها. طيب كمان انت خليتيني هلا افكر بسؤال. منشوف او منسمع فنانين كبار فقدوا الصوت، يعني تغير صوتهم، وفي منهم كمان خلص ما في صوت. هل التدريب بيعطي عمر اكثر للصوت او ما خص؟ والله ليكي اكيد بيساعد انه الواحد بيكون ما ارهق أحباله الصوتية بالغناء ووصل لعمر معين، بس بالأخير في شيء بشيخ. أنا يلي يعني رأيي الشخصي إنه لما يشعر الواحد إنه في نوتات صارت صعبة عليه، مش غلط يوطي الطبقة تيضلوا عم يسمع بنفس الجمال. يلي عم يسمعوا ما بيعرف إنه وطي الطبقة. وإذا صارت كتير صعبة، هل بتنصحي أنت الفنان خلص يتوقف، يعرف إنه صار في نهاية؟ أنا ما إلي قلب أقول لأي فنان يتوقف. أنا طالما هو عنده النشاط وحب الغنى والمسرح، أنا برأيي يضله مستمر. بالعكس، بالنسبة لك أنت شو اليوم عم بتحضري لنا شيء جديد؟ أنا هلأ أول شيء عم حضر أكيد لمهرجانات الصيف، وفي عندي ب26 شباط كونسرت بمترو المدينة، عبارة عن إذا بدك بوليرو أم كلثوم، يعني أغاني مقاطع من أغاني أم كلثوم الطويلة، إنما مش مغنيتها كلها، بأسلوبي الخاص. هيدا أقرب نشاط، وأكيد رح أرجع بفتكر إنه هيدا بده يروح على مهرجانات بالعالم العربي، بس مبدئيا هيك مبلشين. وفي عندي الشو تبعي اللي هو حول العالم كمان بده يتقدم على بيج فانيو يعني، ونقدمه. وطبعا مهرجانات الصيف التقليدية اللي بتصير كل سنة اللي أنت موجودة فيها وبكل أكيد. المناطق اللبنانية. آمنت أن لا شيء إلا الحب، لا شيء إلا الحب، لا شيء إلا الحب. آمنت أن لا شيء إلا الحب، لا شيء إلا الحب، لا شيء إلا الحب. يا سفر الأيام تمهل، لا تغلق نافذة القلب، فأنا أنتظر فأنا أنتظر أن ألقى في كل زمان من يعرف كيف يحب. لبنان الحلم. يعني شيء جميل جدا، رائع. هيدا لحنك ما هيك؟ هيدا Yes. أغنية لحنك، كلمات مين هيدي؟ كلمات الشاعر غسان حمادة، ولحن حنين أبو شقرة، لحن. وغناء اسم الله عليك، شو هالصوت الحلو. شكرا، توزيع جان ماري رياشي. بدي نسيت أقول لك إنه في أغنية قريبا جدا بدها تنزل اسمها بيروت، انكتبت بعد انفجار بيروت من كلماتي وألحاني، بس هي منا حزينة أبدا. هي بالعكس أغنية بتبلش رايقة وفيها يعني إذا بدك انتفاضة على الزعل، بتدعي للفرح وللسعادة. لأن لبنان هيك بدنا إياه دايما. لبنان واللبنانيين هن عطول نعم. هيك يعني. نعم. أنا I admire this، شيء بيلفت لي نظري كتير. هلأ بالمحور الثاني حديثنا عن لبنان. يس. حديثنا رح يكون بين لبنان الواقع ولبنان الحلم، وعندك 3 باس بحق لك فيهم. السؤال يلي بتحسي انه منك حابة انه تجاوبي عليه بكل بساطة باس. بدي اطلب منك تفتحي قلبك وتوصفي لبنان من خلال قلبك. شو بتقولي؟ لبنان هو بيتنا، لبنان هو المحل يلي
بتلاقي فيه كل شيء، يلي فيه كل الناس اللي منحبهم أو أغلبهم، لأنه في جزء منهم سافر. لبنان هو شيء بتحبه كتير وبتتمنى له على طول يتحسن، وبتضلك متأمل وعم بتحاول لتحسنه. قلتي لي كلمة جوهرية وحلوة كتير وما سمعتها أبدا قبل بالسابق من أي ضيف: لبنان هو بيتنا. ايه أكيد. الله الله شو حلو. لو لبنان كان أغنية، أي نوع غنائي بيمثله وأي كلمات قدرت توصف روح لبنان برأيك الشخصي؟ في كتير، يعني حرام نحد لبنان بأغنية واحدة. بكل مواويل وديع الصافي وصباح، بكل أغاني زكي نصيف، هلي يا سنابل، بكل أغاني الرحبانة، بكل أغاني عمر الزعني عن بيروت. بلبنان مش أغنية واحدة، كل مرة بتقولي هاي الغنية بتعبر عن لبنان أكتر، لا هيدي طل الصباح وتكتك العصفور، لا أنا يا شو اسمه وطني، لا على لبنان لاقونا لصباح، لا يعني بيحتار الواحد. حنين أغنية واحدة لما أنت تغنيها بتحسي إنه كل لبنان بالرغم من الواقع الصعب عم يبتسم قدامك. أغنية بتحسسك بهالشعور. بحس تبعيد صباح على لبنان لاقونا، اشتقنا وطالت غيبتنا، كل الناس سبقونا، ليش بقينا بغربتنا يابا، ليش بقينا بغربتنا. وكمان موال لصباح بحبه كتير: قطعنا بلاد مجهولي قطعنا، وصحبة عمر بالغربة قطعنا، الله الله رجعنا نوصل الخيط القطعنا، نور الشمس شرد عالضبا. حلو حلو كتير، يسلم هالصوت. شكرا. المواطن اللبناني عم بعيش معاناة مرة على أصعدة عديدة. هل أنت من فئة المواطنين اللبنانية يلي فقدوا الأمل بالإصلاح وعم بعيشوا فقط على السرفايفل مود، أو العكس؟ أبدا العكس تماما. بعدك متأملة؟ طبعا أنا متأملة، وأنه برأيي هيدا البلد عنده طاقة استثنائية وإمكانيات، لكي عم أنسنه أنا عنده طاقة يعني بعد لبنان بيقدر يعطي كتير. حنين، من أين يبدأ الإصلاح؟ هل يبدأ من النظام السياسي، من الاقتصاد، يبدأ من القضاء، أو يبدأ من المواطن اللبناني، أو من يعني هلأ بتقولي لي إنه أجوبتي كلها فيها إنه كلهم مناح وكلهم لا، يبدأ أول شيء كل إنسان بيبدأ من نفسه. هو تكون ممارساته صحيحة واختياره بالانتخابات صحيح. ما تتوقع تجيب هالإنسان 4 سنين وما يعمل شيء وترجع مرة تانية. هذه أول نقطة. ومن ناحية طبعا استقلالية القضاء مهمة جدا، وطبعا النظام السياسي يكون ديمقراطي علماني ما في فساد. طيب أنت إذا اليوم إجا حدا قال لك أنت مسؤولة عن ورشة الإصلاح، أي شغلة بتحطيها على نار حامية؟ بدهم يمشوا كلهم مع بعض. كلهم مع بعض طبعا أكيد. حتى التربية بدها تكون داخلة، تنمية المدرسة الرسمية بدها تكون داخل، يعني في كتير اشياء بدها تمشي كلها سوا مع بعضها. لأنك مبين انه دايما بتشوفي النص المليان من الكباية. هلا هيك كنت عم تقولي لي خلينا نحكي شوي عن الإيجابيات الموجودة بلبنان الواقع، يلي انت ما بتقبلي تنمس وبتاخديها معك مثل ما هي إلى لبنان الحلم. الحرية أهم شيء، هي التي لا تمس. بدنا نغني، بدنا نرقص على طرقاتك يا بيروت، بالمسارح والقهاوي وعلى شطك يا بيروت. بيروت حرة وفاردي شعرها، وهوى البحر رح يبقى يدللوا ويغنشوا. هيدي من أغنية بيروت.
يعني عن جد هيدا السخاء بالغنى والكرم هيدا كتير قليل وكتير حلو. شكرا. أنا مثل ما كانوا يقولوا زمان، ما تقول للمغني غني. شو الصفات الإيجابية المميزة يلي بيتفرد فيها الشعب اللبناني؟ هالشعب اللي منضلنا مش راضيين عنه، منلومه، بس كمان عنده كتير اشياء حلوة. الصفة الحلوة اللي بيتميز فيها انه بيعيش اللحظة، يلي هيدي كل علماء النفس بيحكوا عنها، انه لا التفكير بالماضي بيفيد، ولا انه الواحد طبعا لازم يخطط للمستقبل وكذا، بس هو اللبناني بطبيعته بيعيش اللحظة. يعني إذا كان معصب وعنده 1000 شغلة ومرق وجاره على البلكون قال له ميل شراب قهوة، بيطلع بينبسط بهالفنجان القهوة. بقى هذه شغلة كتير مهمة، إنه الإنسان بيقدر ياخد بريك دايما من مشاكله، من الهموم تبعه. أنا برأيي أكتر شغلة بتميز الشعب اللبناني. أي مرحلة بتسميها أنت الماضي الجميل؟ مرحلة لبنانية تعتبريها كانت مرحلة جميلة؟ ما عشتها أنا. يعني خبرونا عنها يمكن. ايه يعني أنا ما عشتها. وقتها تقلي أمي نزلنا على المدينة، اشترينا تياب العيد وسوق الطويلة وهودي الاشياء، انه هودي انا ما شفتهم، بزعل انه ما شفتهم هولي. يعني الشغلات بحب مرحلة السينما الأسود والأبيض وهيك. يعني أنا شخص عندي حنين للماضي، بس بنفس الوقت كتير مودرن بتفكيري وبحبي لخلق أشياء جديدة حلوة. لا نفترض أنه بدنا نرجع لبنان على مرحلة وهيك ونجمد هالمرحلة. في شي مرحلة بتتمني أنت لو أنت اليوم عايشة فيها؟ لا، أنا بختار المرحلة اللي أنا عايشة فيها هلأ هيدي. بس بيقولوا، وأنا ما بقدر أعرف، إنه بيقولوا فترة الستينات بلبنان كانت المنيحة. ناس بيقولوا بوقتها كان عم بيصير التحضير للحرب، بقى احترنا. بس مثل ما بيقولوا إنه الستينات كانت مرحلة مهمة بلبنان. يمكن نهاية الخمسينات وبداية الستينات كانت حسب كتب التاريخ، حسب هيك بيقولوا. بس نحن ما بنعرف، يعني إنه كان فيهم ازدهار وفيهم بعض. يا ريت بقدر إنه مرحلة الحرب كلها إنه ما تكون موجودة، لأنه أرهقت لبنان يعني على كل الصعد. يعني على صعد نفسية الناس، البنى التحتية، في ناس راحت شبابهم بهاي المرحلة، في ناس. أنت شخصيا أي مرحلة؟ لأنه المراحل عديدة بتاريخ لبنان وأشياء نحن عاصرناها كمان. أي بتعتبريها أقسى شيء مرق على لبنان؟ أكيد مرحلة الحرب الأهلية والأزمة الاقتصادية اللي قطع فيها لبنان هلأ بفترة الكورونا، وهودي مراحل يعني كتير شداد على لبنان. هودي على القليلة يلي نحن عايشينهم. وبفتكر شعرنا أنه لبنان بلش يرتاح بعد الحرب دغري. وقتها فتحت المعابر وصارت الناس تروح وتجي. بسمع مرة عن مظاهرة هيك التقوا على المتحف وصاروا يعبطوا بعضهم الناس. كان في يعني أشياء بتدل أنه اللبنانية بيحبوا بعضهم. أنا هذه الشغلة ماني مستعدة غيرها، هالمفهوم اللي عندي. نعم. من الرموز يلي تستحق التكريم والاحترام العلم اللبناني، بتحبيه؟ أكيد. لا نفترض أنه هالعلم إنسان، وصفي لي شخصيته يلي بتشوفيها من خلال ما يحمل من ألوان ومعاني. بشوفه للبنان إذا كان شخصية واعية جدا، مثقفة، حاملة إرث كتير كبير وتاريخ عظيم، وبنفس الوقت شخصية فرحة وعندها روح النكتة. حلو كتير. نشيد الوطني اللبناني، هل هو بالنسبة لك مجرد نشيد تعودنا عليه ونحن ما اخترناه؟ يعني وصل لعنا جاهز مجهز واعتمد هو بال1927، أو هو ما زال يستنهض مشاعرنا الوطنية ويؤجج حبنا للبنان بكل مرة بنسمعه؟ تعودنا عليه أو بعده هيك؟ هو نحن تعودنا عليه أكيد، وصار بذكرنا بتأجيج المشاعر الوطنية. بس هو موسيقيا نشيد جميل جدا أنا بنظري. العلم والنشيد بتعتمديهم نفسهم بلبنان الحلم أو بتغير فيهم شيء؟ ما بحس إنه تغيير العلم يعني بيأثر، مش مفيد تغييره. بالعكس، إنه مثل واحد عنده رقم تليفون كل الناس بتعرفه، إنه مش ضروري يغيره. إنه خليها كل الناس بتعرفه. وبنفس الوقت هو كتير حلو ورمزيته كمان
مهمة، إنه ما بحس في داعي لأنه يتغير. بس أنا مع تلحين أناشيد جديدة. يعني كان إلي شويري يعمل أناشيد، أنا برأيي عم نعيد أناشيد عمرها 50 و60 سنة. مفيد إنه نصنع أناشيد جديدة للجيل الجديد وتكون معاصرة كمان. حلو كتير. نظام الأحوال الشخصية موضوع جدل دايم، كتار بحسوه إنه بعيد عن الحياة اليومية للناس. حنين، إذا أنا بدي سلمك الأحوال الشخصية وبدنا نعمل شيء بيسهل حياة اللبناني وبيطورها نحو الأفضل، مش بس المرأة، نحن دايما بنفكر بحقوق المرأة بالنسبة للأحوال الشخصية. شو الإجراءات يلي بتاخديها؟ يعني مثلا فيك أنت تسمحي بالزواج المدني، تقر الزواج المدني. أنا إذا رجعت لإلي بخلي الأحوال الشخصية كلياتها تصير خاضعة للقانون المدني، مش بس الزواج. حلو. كل الأحوال الشخصية تصير خاضعة. أنا مع فصل الدين عن الدولة بشكل كامل. يمكن هيدا المدخل نحو حلول أكيد لجميع أكيد الأمور أكيد. المعقدة. هيدي مساواة كذا. يعني حتى بموضوع الزواج المدني، نحن اللبنانيين لما نتزوج بناخد وثيقة زواج مثل غير وثائق، مثل وثيقة الولادة من دائرة النفوس. هالوثيقة موحدة، كل اللبنانية نفسها عندهم إياها. طيب ليش ما تكون هيدي وثيقة الزواج المعتمدة بالدولة، ويكون الزواج الديني كل إنسان على ذوقه حسب مثل ما هو بحب يمارس طقوسه مثل ما بحب. بتعتقدي إنه الزواج المختلط، انتبهي ما عم بقصد المدني، عم بقصد المختلط، هو الحل نحو بلد غير طائفي؟ أكيد. يعني أنا برأيي الحب ما بيعرف حدود، والإنسانية هي فوق كل القيم الباقية. وقت واحد يحب حدا ما رح يسأل شو نوع الزواج اللي بده يتجوزه صراحة. وأنا تزوجت زواج مختلط وتزوجت مدني. حلو. اثنيناتهم. تحية لزوجك. وعلى فكرة بلاقيها كتير موضوع سهل. يعني ما بعرف ليش بيعقدوا المسألة هيك. يعني سهل اللي بيتجوز من غير ملته وتخويف سهل لأنه أنت عندك هيدا التطور بفكرك وبطريقة نظرتك للأمور. على فكرة أنا بحب كمان، دايما كنت أقولها، أنا بحب زواج مدني بس بحب العرس القروي. يعني ما بدنا عملتي عرس قروي؟ أكيد أنت طبعا ما بدنا نتخلى عن تقاليدنا. هيدي شيء وهيدي شيء. قلتي لنا شو اسم العين بس ما قلتي لنا شو اسم الضيعة. عماطور الشوف. عماطور مش ضيعة. عماطور يعني لا هي ضيعة. بلدة فينا نقول، لأنه أكبر من ضيعة صغيرة. وبعدين تزوجت على غزير كسروان، يعني رحت من الشوف على كسروان. حلو. في هون كمان شغلة بالنسبة لإعطاء المرأة جنسيتها لأولادها. هذا موضوع بالأحوال الشخصية دايما موضوع يعني محطوط على النار، بس من ميلة تاني متروك. أنا مع إعطاء المرأة جنسيتها لأولادها دون قيد أو شرط، بغض النظر عن طائفتها وعن انتمائها وعن جنسية جوزها. ما عندي ولا أي عائق أنا بنظري تجاه هيدا الشيء. إن شاء الله بتكتر هيدي الطائفة أكتر من هيدي الطائفة، أنا ما فرقاني معي. أنا عم بس على بلد ديمقراطي، ما كيف بدها تفرق معي إذا في طائفة زادت وطائفة قلت؟ بقى نحن عم نحرم ناس من حق طبيعي، ناس عايشين بلبنان كل حياتهم ما بيعرفوا تاني بلد. وما عندهم جنسية، بيروحوا بيعملوا إقامة مثل الغربة. هيدا ظلم. أنا مع إعطاء المرأة جنسيتها لأولادها دون قيد أو شرط. لاعتبارات سياسية. صار مفروض أنه نتخطاها. اعتبارات سياسية وطائفية. هل أنت مع الخدمة العسكرية الإجبارية للصبايا وللشباب؟ لا، أنا ما بحب الحرب. أنا بحب لبنان يكون دولة محايدة مثل سويسرا. مثل سويسرا. أنا بسمع سويسرا ما بعرف إذا بعدها. I think so. نعم. لا، يلي خطر عبالي كمان إنه بتقبلي لبنان مقسم؟ لا، ما بحبه مثل ما هو بتنوعه. بحب كل هلا قربت أعياد، بحب كل تقليد، بحب كل عيد، بحب كل ناس كيف بيعبروا. بحب روح على المنطقة يلي بيكون فيها هيدا العيد مبين أكتر. أي منطقة بتحبي أكتر شيء؟ ببيروت؟ بلبنان؟
أي منطقة بتشبهك أكثر شيء؟ إنه عمطور؟ بحب البحر، بحب بيروت وعمطور. بحب بيروت وعمطور، وكمان هلا غزير ما بيزعل مني هلا شو عم تسأليني؟ ما فيك ما تقولي غزير. أكيد ضيعت ولادي طبعا. كم ولد عندك حنين؟ 2. الله يخليهم يا رب. يسلمك. شو التقاليد اللبنانية قبل ما انتقل على آخر بارت من البرنامج؟ شو التقاليد اللبنانية يلي لو كنتي انت بالمسؤولية بتعملي لها إحياء دائم بتخليها محفوظة للأجيال؟ التقاليد تبعيت كيف بيعملوا العرس، كيف بيعملوا وقت خلقة الأولاد، التقاليد اليومية يلي مش مرتبطة بدين معين اللي هي مشتركة عند كل العالم. كيف بيضيفوا اللبنانيين إذا حدا زارهم، شو في على سفرتهم أكل، بريق المي، كتير أمور صغيرة. وباي ذا واي هلا خطرتي على بالي، أنا سفيرة الجامعة الأمريكية وحدة البيئة والتنمية ESDU كلية الزراعة. نحن عملنا أنا بالاشتراك مع الدكتور شادي حمادي، يعني كانت فكرته عاملين مسابقة اسمها فنانين فلاحين، ولاحقا يمكن بنعطيكم الإعلان تحطوه على الراديو عندكم. هيدي بتطلب من فلاحين فوق 50 يبعتوا لنا فيديوز ويكونوا بيغنوا تراث، ونحن بنختار منهم رابحين. لحديت هلأ صار عنا 18 فيديو لفنانين فلاحين، ولجنة الحكم مؤلفة مني ومن الممثل ميشيل حوراني ومن الأستاذ غدير رحباني. وقريبا هيدي مشان إحياء التراث، ومش بس هيك، الهدايا اللي بدها تطلع هي مشان أجل تنمية البيئة الريفية. حلو كتير، مشروع كتير حلو، كمان بتمنى لك التوفيق بهالمشروع. لما عالطريق العين كانوا يقولوا لا، ألف اسم الله ويبذل عيني خليها الأمة. لما عالطريق العين كانوا يقولوا لا، ألف اسم الله ويبذل عيني خليها الأمة. لبنان الحلم. معك الوقت مرق بسرعة. حنين أبو شقرة، وصلنا إلى المحور الثالث والأخير، عنوانه أهم حلم، سؤال سريع وجواب سريع. حنين الطفلة شو أهم حلم سكن قلبها وروحها؟ أني أصير مغنية، وأني أتزوج ويصير عندي أولاد. مع مرور الوقت والنضج، أي أهم حلم تخليتي عنه، وشو أهم حلم صار بالصدارة بمرحلة النضج؟ بصراحة لما حققت حلمين الأساسيين اللي حكيتك عنهم، انتقلت للمرحلة الثانية من الحلمين، يعني من أن احتراف الفن للوصول للعالمية والغناء على مسارح أنا بحلم فيها، وأني شوف عائلتي بأحسن حالاتها. كفنانة شو أهم حلم بعده محفور بقلبك على الرغم من كل النجاحات يلي تحققت؟ بعد بدي توصل موسيقتي لأكبر شريحة من الناس بعد ما وصلت له. ما بدي أنا موسيقتي بيسموها موسيقى النخبة شوي، لا أنا بدي يسمعوها كل الناس، يعني كل الناس من كل الفئات من دون استثناء. نعم. أنت متزوجة وأنت أم لولدين. أول شيء شو أهم حلم لزوجك فيليب تحلمي له فيه؟ بحلم له انه يحقق احلامه هو، انه يوصل للاشياء اللي هو بيحلم فيها. هو ديزاينر، بحب شوف له اعماله على سايتات انترناشونال وتترك اثر. اولادك؟ اولادي نفس الشيء، بتمنى لهم يحققوا احلامهم ويقدروا يختاروا وينفذوا. بصراحه ما بعرف لهلا شو بس بتمنى انه اذا اختاروا يقدروا يمشوا باختيارهم، وتكون الفرصة سانحة والإمكانيات موجودة ليحققوا يلي هن بيتمنوه، يلي حالهم اللي هن بيتمنوه. حلو كتير. شو الحلم يلي بتحلميه لبيروت؟ بحلم بالنسبة
شكل بيروت انه تكون يعني ينشغل على التنظيم المدني ويتحافظ على المباني القديمة بشكل انه هي بوضعها الحالي هالقد مستقطبة ناس والعالم كله عم بيتخانق عليها. كيف إذا رجعت مثل كيف إذا ما بقى فيها ولا سبوت غير منظم ومزبط، مثل ما بحلم بهذا الشيء لكل لبنان، مش بس لبيروت. بس بيروت هي إذا بدك الواجهة، هي لما نوصل من السفر نوصل على بيروت، مهم جدا إنه تكون هيك. وللبنان؟ للبنان بحلم بسلطة تكون صادقة ونزيهة وعادلة ومنا فاسدة، يعني تقدر توصل لبنان للأشياء اللي حكيناها قبل. للصراحة يعني مع أنه بعتبر أنا عندي أمل كتير بالعهد الموجود، نتمنى أنه يقدر يحقق يلي عم يحلم فيه إن شاء الله. آخر سؤال، لو طلبت منك اليوم تعطي الأفضلية لحلم من أهم أحلامك، بتختاري حلم لنفسك؟ لا. أو بتختاري حلم لعائلتك أو لوطنك؟ بصراحة بختار عائلتي، لأنه إمكانية تحقيقه أقرب. ما عندي الأدوات لأقدر أغير الوطن كله. صحيح. المغنية اللبنانية ومدربة الصوت حنين أبو شقرة كانت معك اليوم جولة ممتعة بلبنان وطن أحلامك. شكرا، نورتي لبنان الحلم. شكرا على استضافتك، كمان معك الوقت مرق بسرعة وبأسئلتك الحلوة. حبيبتي أهلا وسهلا فيك. شكرا. من صوت كل لبنان، شكرا لمتابعتكم، شكرا لمحبتكم، وشكرا المخرج روي جبور. تشاو تشاو. ما تنسوا اللايك والاشتراك واكبسوا على الجرس ليوصلكم كل جديد منا.